Bonjour tout le monde et bienvenue dans une autre vidéo. اليوم غادي ندويو على 7 conseils pour préparer son bac. Sois sûr que إلا تبعتي هاد لا فيديو حتى لداخل و ابليكيتي داكشي اللي غادي ندير فراه غادي تجيب مينيموم اون مونسيون تري بيان، يعني ستاج في الباك ان شاء الله. No matter how many days are left before the exam، يعني شحال ما كان باقي ديال الوقت على الوطني الى ابليكيتي هادشي غادي تجيب مزيان. دونك لو بروميير كونساي هو انك تحط ان اوبجيكتيف ودير ان بلان. تحط ان اوبجيكتيف باش انك مثلا تجيب اون مونسيون تري بيان. دابا شوف كندوي في هاد لا فيديو على راه كيتفرجوا فيا بزاف، كل واحد وصون نيفو. كاين لي لو نيفو ديالو كان كيجيب 10، كاين لي نيفو ديالو كان كيجيب 12، كاين لي نيفو ديالو كان كيجيب 14، كاين لي نيفو ديالو كان كيجيب 16 18 اكسيتيرا. حنايا لوبجيكتيف ديالنا هو انه مول 10 اللي كان كيجيب 10 يجيب 14، واللي كان كيجيب 12 يجيب 16 اكسيتيرا. علاش؟ حيتاش لوبجيكتيف من هاد لا فيديو هو انه غادي تجيب واحد لو ريزولطا اللي ما موالفش كتجيبو. غادي دير واحد لي فور وغادي تجيب ان ريزولطا اللي ما موالفش كتجيب. يعني غادي نحاولوا ان شاء الله نديروا المستحيل في هاد لي جوغ اللي باقين باش اننا نوصلوا لان ريزولطا اللي عمرنا وصلنا عليه. دونك كيف ما قلت لكم شحال ما كانت لا نوت ديالك حط واحد لوبجيكتيف لي فوال لي او ميم طون كيجيك صعيب و او ميم طون اشيفبل، يعني تقدر توصل ليه الا خدمتي عليه. كتامن بانك تقدر توصل ليه الا خدمتي عليه ديال بصح. وغادي نبداو في الخطه ديال العمل. غادي تحط لا ليست ديال لي ماتير اللي عندك، غادي تشوف المعاملات ديالهم، وغادي تشوف كل وحده والنيفو دو ديفيكولتي اللي عندك فيها، وغادي دير واحد لي كوفيسيون باش انك تحط لي بريوريتي ديالك. و tu peux facilement تعرف لي بريوريتي ديالك اين ماتير خاصك تبدا بها واين ماتير ما خاصكش تبدا بها. غادي تفرقهم على الوقت اللي عندك ديال الخدمه وغادي تبدا. ثاني حاجه دوزيام كونساي هي لا تكنيك دو مينيميزاسيون دو ريسك. هاد لا تكنيك دو دابا في هاد القضيه انا كنوبوزي بزاف ديال الناس كيقول لك كنقرا مثلا ساعتين ثلاثه وكنجيب 18 في الباك. خاصك دير لو مينيموم اللي فيه يعني وتاخذ تقرا غير داكشي لو بلو امبورطون. انايا جوبوز هاد القضيه 100%. ابار انه العام ديالي كانت تحطات البارتي في الفيزيك اللي عمرها تحطات شي عام، اللي عمرها اصلا لي بروف ما بقاوش كيقريوها كاع لدرجه ما انها ما كانتش كتحطات في العام ديالي. ابار هاد القضيه تكنيك دو مينيميزاسيون دو ريسك هو انك خاصك تخدم بزاف. غتخدم واحد 10 تسويع في النهار مينيموم باش انك تخدم كل شيء وتمينيميزي لو ريسك. يعني ما تخليش لو ريسك منين يدوز لك، ما تخليش الريسك ديال انه تحط لك شي حاجه انت ما قاريها. هاي خاصك تخدم كل شيء وتخدم بزاف، خدمه كتير. وهذا الشيء غادي اون اليوم مع لو تروازيام كونساي اللي بغيت نعطيكم اللي هو فيك ات تيل يو ميك. هاد فيك ات تيل يو ميك سي ان برينسيپ حتى هو لو في ديال انك غادي تكون كتخدم بزاف. يقدر في دماغك ما كانتش يعني الباك عنده اهميه كبيره بالنسبه لك. هو بيان سور عنده اهميه كبيره بالنسبه لك، ولكن لي زاكسيون ديالك نو مانيفيست با هادشي حيت ما كنتيش كتخدم بزاف. لو في ديال انك غادي تولي تخدم بزاف سبكونشسلي بلا ما غادي تحس غادي تولي عندو بالنسبه لك امبورطانس كبيره بزاف، حيت انت عطيتيه امبورطانس ووليتي عاطيه وقتك كامل. وهذا هو الكونسيبت ديال فيك ات تيل يو ميك ات. ان سيغتان مومون غادي تولي غادي يدوز من not important to somewhat important to very important to an emergency. غادي يولي واحد الامرجنسي، غادي تولي فهمتي دماغك 24 على 24 كيفكر غير في الباك وكيفاش نقدر ندير اي حاجه باش نماكسيميزي لي الريزولطا ديالي في هذا الباك ان شاء الله. لو كاتريام كونساي هو دونت بيرن اوت. ما خاصكش تجو انتو بيرن اوت. بيرن اوت هو انك يعني ما كتبقاش قادر تقرا، كتبقى خدام بزاف لدرجه انك ما كتبقى قادر دير والو. وهاد القضيه ما كتجيش نيسيسيرمون من الخدمه كثيره. يعني تقول لي الا خدمت 10 تسويع في النهار فراه غادي تبقى ليا شي حاجه ولا غادي نطيح في الكيس ديال البيرن اوت.
ولكن هذا سي ني با لو كا. باش ما طيحش بيرن اوت خاصك تكون كتاخذ بلوس دونيرجي كتعطي. كيفاش هاد القضيه؟ هو انه ما خاصكش تعذب راسك، يعني تبقى في واحد ستيت ديال الخدمه 24 على 24. بالعكس، ما بين ساعه ديال الخدمه وساعه ديال الخدمه خاصك دير شي حاجه فان، شي حاجه اللي كتعجبك، بحال مثلا تشد شي جيم في التليفون اولا تصانت لشي موسيقى اولا شي حاجه باش انك كتريكومبونسي دماغك. ما خاصكش تعذب دماغك، خاصك تريكومبونسي باش هو يعطيك اكثر. خاصك تعامل مع دماغك بحال صاحب داكور، ماشي بحال عبد ديالك. و او ميم طون في الاخر ديال النهار الا ساليتي مثلا الخدمه ديالك خاصك تريكومبونسي راسك بانك تخرج، بانك دير شي حاجه اللي كتعجبك وشي حاجه اللي فوالا اللي كتحس بها انترتينين. بحال مثلا انا ملي كنت كنبريباري للسيجي كنت كنخدم مثلا 10 سوايع في النهار، كنبدا مع 6 الصباح كنبقى خدام مثلا حتى 6 العشيه. ومورا 6 العشيه كنخرج كنمشي نقصر بيار، كنمشي ندير شي حاجه اللي كتعجبني، بحال هكا كنغيكومبونسي راسي وكتكون عندي كناخذ واحد لينيرجي كبيره وكنحس براسي فيغ على الخدمه اللي درت في النهار، وكنعوض ديك لينيرجي وكنحيد داك ستريس وكنتغلاكسا وكنجيب واحد الانرجي جديده لغد ليه، وكنقدر بحال هكا نبقى غادي حتى لوبجيكتيف حتى ليكزام ديالي. دونك هاد القضيه سي تري امبورطون. حاول انك تتعاون مع دماغك. الفيفت ادفايس، لو كونساي الخامس، هو انك خاصك تاليميني لي ديستراكسيون بالمره. هذا ماشي وقت دير لي ديستراكسيون. ملي تكون خدام غادي دير مود افيون وغادي تحط التليفون واحد 5 متر بعيد عليك على الاقل باش انك تحيد ديك التمتيشن ديال انك تنوض باش انك تجيبو. حيت الا كان في الاي سايت ديالك في الشون فيزيوال ديالك سي تري فاسيل انك تهزو وتبدا تشيكي في لو تليفون ديالك. دونك لو في ديال انك تاليميني لي ديستراكسيون غادي يعاونك بزاف، حيتاش نقدر نقول لك باللي لو ميور فاكتور اللي كيخلي لي زيتيديون يجيبوا اون تري بون نوت في اون بيريود قصيره دو بريباراسيون هي لا كونسونطراسيون. ولا كونسونطراسيون ماشي شي حاجه صعيبه. باش انك توصل للستيت ديال الفوكس وديال الكونسونطراسيون سا سيفي انك تاليميني لي ديستراكسيون وتتعلم انك تولف انك تخدم في واحد لونفيرونمون اللي لي ديستراكسيون ما كاينينش فيه. وهذا الشيء كيجيبنا لو سيستيم كونساي ديال الورك سبيس. الورك سبيس فين خدام، بلاصه فين خدام خاصها تكون واحد البلاصه اللي كتعاونك تكونسونطرا، واحد البلاصه اللي انت اصلا كتعجبك تخدم فيها، كوسا البيرو ديالك او الصالون ديال الدار او شي حاجه اللي ما فيها لا صداع لا والو. كان شويه صداع في الدار غادي تمشي للقهوه غادي تكونسونطر مع راسك، خاصك شي بلاصه ديال الخدمه. وانوتي انه ما خاصش تكون قدامك الناموسيه ديالك. هادشي علاش انا جيفيت انني نخدم في البيت، حيت اذا كانت الناموسيه في الاي سايت ديالك فراه سبكونشسلي بلا ما كتحس كيبدا يجيك العيا كيبدا يجيك النعاس وكتبغي تك فهمت. واخر كونساي هو النعاس. you should get enough sleep. خاصك تاخد لو مينيموم سيفيزون ديال لو سومي باش انك تريجينيري لينيرجي ديالك ولا ميموار ديالك تبقى خدامه مزيان. وبريفيرابلمون تنعس بكري وتفيق بكري باش تخدم. انا من لو جونغ اللي كيف خدموا مع 5 ديال الصباح 6 الصباح كيخدموا احسن. وصراحه باقي لحد انا ما كنفهمش الناس اللي يعني كيكونوا بلي كونسونطري بالليل. مي فوالا كاينين دي زيتود اللي كيقول لك باللي كاين ناس اللي بالليل كيخدموا احسن وكاين اللي كيخدموا الصباح احسن. يو انت كتعرف شنو اللي يحسن ليك، يعني دير داكشي اللي مسلكك ووجد لطون باك. وفوالا الى عجبتك لا فيديو خلي لي ان لايك و ان كومونتير بوزيتيف وبارطاجي هاد لي انفورماسيون مع تي زامي. Et merci pour votre attention et à la prochaine.